يا مساء الهنا والسعادة على عيونكم حبايب قلبي، بجد بجد وحشتوني جدا جدا جدا. ما بيأخرنيش عنكم إلا الشديد القوي. النهاردة راجعة لكم فيديو زي ما انتم شايفين كده من العنوان. هنعمل مع بعض سمك البحر أو تعبان البحر، يعني زي ما تسموه بقى. النهار دلوقتي انا بعمل الرز زي ما انتم شايفين كده بطريقة حلوة. حطيت بطاطس وبصل وجزر، وبقلبهم مع بعض كده ياخدوا لون مع بعض. وبعد كده هبقى انزل بايه بالمية بعد ما يتحمروا. تمام. اهم حاجة حبايب قلبي ما تنسونيش من اللايك بتاعكم، علشان ان شاء الله باذن الله نعمل فيديوهات حلوة كده. وان شاء الله تدعموني كده في الفيديو دوت، وكومنت حلو كده منكم. خلاص كده انا حطيت الفلفل اقصد الملح والكمون. طبعا الكمون بيبقى روح السمك. تمام. وحطيت بابريكا وهقلبهم مع بعض كده زي ما انتم شايفين. تمام كده هنقلبهم مع بعض، وبعد كده ايه هنروح نتبل السمك مع بعض. رحت بقى اتبل السمك، حطيت بقى التوم، وحطيت الملح والكمون، وهبتدي بقى اقلبهم على بعض كده كويس قوي ادمجهم. وحطيت طبعا ليمون اهو. ده اساسي يعني. طبعا اكله كانت تحفه تحفه جدا جدا يعني. هدمجهم كده مع بعض، اقلبهم على بعض كده، ادعكهم كده. وبعد كده هروح تاني للحله على النار عشان احط الرز. حطيت الميه كده خلاص، البصله اتحمرت. وهبتدي بقى اسيبها تغلي، وبعد كده احط الرز على الميه. تمام. حطيت الرز اهو خلاص استوى معايا بيتشرب. هديله تقليبه كده و... وعلى النار كده اقلبه. قلبته كده وهروح اعمل بطاطس بقى. حطيت البطاطس على النار زي ما انتم شايفين كده، وهعمل ايه بقى؟ هطلعها خلاص اهي اتحمرت. وهبتدي بقى اتبل السمك واحده واحده. هتبله كويس طبعا جدا واحطه في طبق اهو. هتبل واحطه في طبق، وهكذا كله مع بعض كله كده واحده واحده. اللي اول مره يشوفني اهلا وسهلا بيه، وما ينساش يشترك معايا ويكبر عيلتي، وكمان يحط اللايك اللي هيشجعني. لايكاتكم بتفرحني وبتشجعني يا جماعه، ما تستخسروش فيا اللايك. خلاص كده انا قربت اخلصهم. تمام. يمكن طولت في المقطع ده شوية علشان اتكلم معاكم. احب اشكر الناس الحلوة اللي لسه مشتركة عندي جديد، واللي لسه هيشتركوا والناس اللي اول مرة تشوفني. بحبكم جدا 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 الناس كلها بلا استثناء. الناس المحترمة. احب بس اقول رسالة لشخص هو عارف نفسه. يا ريت لما تكون بتتفرج على فيديوهاتي، يا ريت هي فيديوهاتي لتعليم الاكل، للطبخ، مش عاملاها للهزار او عاملاها للمعاكسات. يعني موجهة لشخص معين هو عارف نفسه لو بيتفرج على الفيديو دوت. فانا يعني نصيحتي ليك، لو عايز تتفرج بكل احترام على دماغي من فوق، مش عايز تتفرج بكل ادب واحترام برضو على راسي من فوق، بس يا ريت ما تتكلمش خالص، او ما تقولش مثلا كلام ما يصحش، علشان انا عامله القناه ديت ك
يعني اعرف الناس اللي مثلا حاجه طريقه مش عارفينها، اوري الناس حاجه مش عارفينها، لكن انا مش مستنيه معاكسات ولا حاجه زي ديت. علشان انت لو عندك اخت او زوجه او ام مش هتستحمل عليها الكلام دوت. فياريت كل اللي يتفرج بكل احترام وادب، وبلاش تعليقات سلبيه او معاكسات. وبحبكم واشوفكم على خير. مع السلامه. اشوفكم على خير. مع السلامة حبايب قلبي.